إسرائيل السياسية، ما هو شعوركما اليوم؟ نفتتح معك أستاذ خميس. أولا، القدس إذا استمرت في الوضع الراهن سوف تنزلق نحو المواجهة الدامية، مواجهة لا أرى فيها طرفا منتصرا، لأن هنالك طرفان لا يمكن الاستهانة بهما: الإصرار الفلسطيني أو الإصرار الإسلامي بالحفاظ على قدسية باحة المسجد الأقصى المبارك والمسجد الأقصى المبارك. وهنالك جحافل الجنود وقوات أمن إسرائيلية تحاول الفصل ما بين المتطرفين اليهود الذين يحاولون الإخلال بهيكلية الوضع الراهن الذي كان قد أعلن عنه الجنرال الأسطوري الإسرائيلي موشي ديان 67، وبين الفلسطينيين. هنالك الكثير من الأقوال يمكن القول بها، مثل أنا أعتقد بأن صدرت عن الرئيس الإسرائيلي روبي ريفلين اليوم تصريحات طمأنتني قليلا، عندما طالب أعضاء كنيسة من اليمين المتطرف الذين يهمون منتخب أو مش منتخب متطرف يحاول من أجل مكاسب سياسية، يحاولون إشعال منطقة الشرق الأوسط بدءا وابتداء من القدس، لأن القدس هي كما قال المتحدث الفلسطيني ويقولها كل إنسان عقلاني هي خط أحمر لا يمكن السماح بتجاوزه. ألا تعتقد أستاذ جولاد بأن دخول الحرم القدسي الشريف من قبل أعضاء كنيسة يمينيين بأنه نوع من التطرف في هذه الآونة الآن؟ يعني هذا الأمر يؤجج ويصعد المشهد، أين المسؤولية؟ أول شيء تحية لك وللجميع المشاهدين. كلمة واحدة بالنسبة للمصطلح الخاطئ يمين منتخب. نحن ديمقراطية والأحزاب يمنية. الأحزاب اليمنية هي أحزاب منتخبة. صحح نفسك الآن. بالنسبة إلى سؤالك من فضلك فقط صححت المصطلح الخاطئ. بالنسبة إلى سؤالك لحظة، نقطة مهمة، أنت لا تعتبر هذه الأعمال بمتطرفة؟ لا، وأقول لك لماذا. هذه المنطقة هي ما مسمى القبلة اليهودية. هذا هو أقدس مكان للشعب اليهودي. لماذا الحاخامات اليهود الكبار أصدروا فتوى؟ طيب أرد عليك، لكن مسموح لي أرد أو لا؟ لماذا تقاطعيني؟ احترم نفسك. دعاني أرد. لماذا الحاخامات اليهود كبار الحاخامات أصدروا على ذلك؟ هذا سؤال تالي، أكمل النقطة خاصتك. لا شك أنه هذا أقدس مكان في كل من ناحية أنحاء الشعب اليهودي. هذا هو أقدس مكان، غير في المكان الثاني أو في المكان الثالث بالمعاكس من دين الإسلام. نحن نحترم طبعا الشعور الدينية، والقدس مدينة أورشليم عاصمتنا عمرها ما كانت مفتوحة والزائرة. الآن بالنسبة إلى سؤالك بالنسبة إلى السؤال في كثير مذاهب. لا، بالنسبة إلى السؤال يمنع الحاخامات الكبار الصلاة في الحرم القدسي. هناك كثير خلافات دينية مثل كثير مذاهب داخل الإسلام. أنت من فضلك يا سيدي العزيز، أنت ماذا شأنك ودخلك بموضوع اليهودية في الداخل؟ أشياء دينية يهودية، في أشياء في هناك خلاف بينها مثل الشيعة والسنة وكثير مذاهب في الإسلام، لكن مبدئيا لنا حق أن نصلي هناك. ربما في أسباب من ناحية التكتيك لا نرفع ونصلي هناك، لكن لنا حق طبيعي، وهذا النزاع هو النزاع على عاصمتنا. هذه هي النقطة المهمة الأساسية. وأنت حط الدين في الجانب، أنت غير متحسس. حولنا النقاش من نقاش سياسي، سوف أدير الحوار أنا من نقاش سياسي إلى نقاش ديني. لا يمكنك أن تقول أن لا تحول، يعني نتحدث أيضا عن الحوار الديني. لنستمع إلى رد أجمع جميع الحاخامات اليهود الكبار، جزء منهم دون القوميين المتطرفين تبعون البيت اليهودي وغير ذلك. أنا أعتقد أجمع جميع الحاخامات اليهود الكبار بأنه لا يصح لليهودي بالصعود أو الذهاب إلى منطقة باحة المسجد الأقصى. هذا يبرر تخريب القبلة اليهودية. هذا يبرر تخريب القبلة اليهودية. إلى ذلك كبار الجنرالات الشعب اليهودي منهم موشي ديان جنرال أسطوري أرسل هيكلية لوضع الراهن تحاول زمرة من السياسيين المتطرفين في اليمين الإسرائيلي
خرق هذا الوضع الراهن لإشعال الموقف تحقيقا لمكاسب سياسية. أنا أقول لك ويقول لها كل عقلاني، حتى في أنا عقلاني جدا، وأقول لك بصريح العبارة ماذا شأنك بالشرعية اليهودية؟ ماذا شأنك بالشرعية اليهودية؟ في يهود يقولون كذلك وفي يهود يقولون من ناحية ثانية. ماذا أنت شأنك؟ لحظة لئلا يكون النقاش عقيم. نحن نتحدث عن مكان مقدس جدا. أنت تعلم القدس للمسلمين قبلة وحرما، مسجدا ومحرابا، مسرا ومعراجا. أنت تعلم مدى قدسية هذا المكان. إذا أين تكمن المشكلة؟ أنت تقول يعني من الذي يحترم هذا الشعور؟ كيف تقرأ الموقف السياسي أيضا الإسرائيلي من ذلك؟ أول شيء بالمعاكس من أيام الاحتلال الأردني، أنت طبعا عارفة أنه لحد 1967 كان الاحتلال الأردني منع من يهود حق الصلاة كان لهم. الأردنيين استعملوا قبور يهودية وبانوا الطرق في هذه الأماكن. القدس عمرها ما كانت مفتوحة للمسيحيين والمسلمين زي ما هي مفتوحة تحت السيادة الإسرائيلية. وبالإضافة من ناحية العالم المسيحي وجزء من العالم المسلم هم يفضلوا القدس أورشليم تحت سيادة الديمقراطية الإسرائيلية ولا عصابة فتح أو عصابة حماس. القول الحقيقي أن القدس أورشليم هي عاصمتنا، وإحنا نقول الحقيقة مرة ثانية ثالثة أو رابعة، ربما من ناحية التكتيك في حاجة لبناء في وقت آخر، في حاجة لخطوات أخرى في أيام أخرى، لكن مبدئيا مدينة أورشليم سياسيا عمرها ما كانت عاصمة دينية. لنستمع إلى جملة قصيرة منك وسوف أعود إلى أورشليم ما كانت عاصمة. لحظة دعني أدير الحوار من فضلك. لحظة يعني يجب على المشاهد يريد أن يستمع. تفضل. يوم من الأيام تحلم بإقامة أو إنشاء الهيكل على أطلال المسجد الأقصى المبارك. هذه هي سوف نتحدث عن هذه الفكرة وعن هذه الخطة، ولكن بعد هذا التقرير. عمليا كاميرا i24 نيوز دخلت الباحة التي يصلي فيها اليهود في الحرم الشريف في محاولة لرصد واقع الحال من جانب غير مكشوف للعيان. من هنا مدخل